مرحبا بكم مرة واحدة أخرى في قناتكم قناة أزياف دي زاد. إن شاء الله تكونوا قاعدة وبصحة جيدة وانتم تشوفوا في لا فيديو تاع اليوم اللي كيما العادة جبت لكم بعض المنتجات، وهاد الخطرة خيرت نهضر لكم على لي ماسكارا ووتر بروف. شنو نقصدو بوتر بروف؟ يعني ماسكارا مقاومة ولا مضادة للماء. صافي غادي كي تدخلوا بها تعوموا مثلا، تروحوا لا بيسين ولا لا بلاج، ولا تغسلوا وشكم، ولا تدمعوا. انا ما نتمنى لكمش ولا تبكوا، ما نتمناها لكمش كاع. غادي هذاك الماسكارا ما يسيل لكمش، يعني الدموع ولا ما غاديش يخسروا لكم هذاك الماسكارا وما يطيح لكمش، ما تقولوش هكا كحلين وكاع، صافي با جولي. كيما العاده جبت لكم مجموعه من الماسكارا، كاين فيهم اللي عندهم رابور ووتر بروف ويطلعوا غايه، كاين اللي لو رابور تاع ووتر بروف كاين بصح ما يطلعوش غايه. مي حنا اللي يهمنا في هذا الفيديو هي انهم يكونوا مضادين ولا مقاومين للماء. غادي نبدا لكم بلو بروميير ماسكارا واللي هو هذا من ايسونس. هذا لو بلو من ايسونس لو لاش برينسيس. فوالا، هنا هم دايرين فول سلاش افكت ماسكارا، يعني غادي يعطيكم ليفي تاع لي فوسيل، وهنا دايرين ووتر بروف. الوغ نهضر لكم un petit peu على هاد الماسكارا، داير ضجه على مواقع التواصل الاجتماعي وكاع. يباري كو سي ان اكسيلون ماسكارا. انا هذا مداري نستعمله، راني بالك من 2013 ولا 2012 وانا نستعمل لو ماسكارا، بصح ماشي هاد لا كولور. داكوغ، باش نتفاهموا موالف نستعمل اون اوتر كولور، دوك نوريها لكم. وجيتي تري ساتيسفيت بها. دوكو كي شفت هذا ووتر بروف قلت، لقيت لا ميم بروس وكاع، قلت هذا يفا اتر اكسيلون. ديجا قبل نوري لكم الريشه تاعها ولا لا بروس كيفاش دايره. ها كيفاش دايره، استنوا شويه. ها كيفاش دايره لا بروس تاعها. فوالا، هذا لو كوتي ووتر بروف ولا المقاوم للماء حاضر علامه. الكوتي تاعي يطلع لي سيل ويفرقهم، انا جي با ايتي ساتيسفيت وما عجبنيش. يعني غادي ما يطلع لكمش الشفار تاعكم كيما زعما كيما الناس اللي عندهم شفارهم قصار، ولا لي سيل هكا كيما نقولوا بلا ولا مهودين، ولا ما غاديش تعطيكم هذاك لي في تاع دي سيل معمرين ولا طالعين غايه ولا. مي لي في ووتر بروف كاين. غادي دروك نعطيكم حاجه كيما نقولوا نقد غادي تقولي الملك راكي كيما نقولوا راكي تحاجي وتفكي. غادي نوري لكم هذا من ايسونس. هذا هو اللي انا كنت نشري، هذا الاورانج والموف، وديرنييرمون شريت هذا. نوري لكم لا بروس تاعه، هذا الاخضر لو لاش برينسيس اوسي. هذا ما دايريش فيه ووتر بروف كيما كتشوفوا. شوفوا لاش فول سلاش افكت، وما دايرينش ووتر بروف فيه. ولكن انا بيرسونيلمون جو تروف كو هذا سي ان ماسكارا ووتر بروف، يعني يقاوم من الماء، الوغ كو هذا الاخضر. فوالا، لا بوس تاعه كون نجو نهضروا عليها، صبروا نوري لكم. سي بريسك ولا اكزاكتومون لا ميم كيما الاخرى، كيما هذاك الازرق. شهوه ما فهمتش، انا ما فهمتش كيفاش هذا يطلع لي خير من الاخر، ويخلي لي السيل متفرقين خير من الاخر. كومبروندرا كي بوغا، انا بروحي ما فهمتش، ما على باليش. الوغ غادي بالك كاين يجي يقولوا لي في التعليقات بالك لو دوزيام هذاك لو بلو ماشي لوريجينال، ولا لا ناكد لكم بلي الماسكارا الاصلي، باسكو انا دائما نشريه من لي بريزونطوار تاع ايسونس، يعني نروح عند المحلات اللي يكون عندهم بريزونطوار تاع ايسونس ونشري لو ماسكارا. الوغ بالنسبه للسعر، هذا يفي 60 يدير 75,000، ما تقولوليش 130 وكاع، على بالي بلي كاين راهم يبيعوا بهذا لو بري. وهذا كنت نشريه لا ميم شوز كيما هذا، مي اخر مره شريته لقيته 110,000 في لو بريزونطوار اوسي تاع ايسونس. وعلى حسب على حسابهم قال لك بلي ميم لي بري في لي بريزونطوار راهم غاليين، دونك ردوهم يبيعوهم كيما هذوك الحوانيت اللي يقولوا لكم كابا وامبورطاسيون كاع. دونك فوالا. الوغ بور ريكابيتولي، هذا يلي تري بيان بور لو كوتي ووتر بروف، مي ما يطلعش غايه. نروحو دروك نفوتو لو دوزيام ماسكارا، واللي هو هاد المره من لا مارك توب فيس لا غام ان ستايل. دايرين فيه وايتلس افكت ووتر بروف ماسكارا، يعني ووتر بروف. وهنا دايرين بلي فيه بارابين فري، وإلي تيستي كلينيكمون ولا اوفتالما عند لي زوفتالمون. فوالا، لا كولور تاعه بلاك. غادي نوريكم لو ماسكارا لداخل كيفاش داير. سمحوني نحل غير الاخر، نحل هادي اكوتي.
ها هو لا كيفاش يجي داير لو ماسكارا. بون توب فيس خاصنا نتفهم حاجه حتى واحد ما كيما نقولوا نتفاهموا عليها كاع، اللي هو الباكاجينغ تاعهم لي مانيفيك. ها هو لا توجور كيما راكم تشوفوا، سي با ريفيرونس جو بونس. راح نحلكم تشوفوا لا بروس تاعه كيفاش دايره. هادي على عكس لي دو ماسكارا تاع ايسونس، هادي لا بروس تاعه جايه سيليكون، هادوك شعر بوال، وهذا ان سيليكون. الوغ جينيرالمون لي ماسكارا ان سيليكون يكونوا يطلعوا خير من لي ماسكارا اللي عندهم لي بروس ان بوال. مي هذا الحاجه اللي ما عجبتنيش فيه سكو يلصق شفار. وي غادي لو كان تقعدوا تخدموا في لي سيل تاعكم وكاع يطلع لكم غايه، مي يلصق شفار وهذاك لي في انا جامبا. دونك شندير نستعمل هذا ونستعمل معاه ماسكارا واحد اخر، ولا كاريمون ندي لا بروس تاع الماسكارا اللي تعجبني وندخلها في هذا. الوغ نهضروا على لي في ووتر بروف. هذا سي بارمي لي ميور ماسكارا ووتر بروف اللي سيتهم. عمت به بليزيور فوا، وكي نقول لكم باللي تعوم به وديماكي وكاع خاصك ديماكي بليزيور فوا هذاك باش يطلق الماسكارا. دونك ووتر بروف كيما نقولوا فاليدي ما فيهاش النقاش. الوغ بور الناس اللي عندهم لي سيل تاعهم ماشي بزاف فورني ولا تقدروا ديروه باسكو ما عنده ما يلصق لكم. من الناس اللي عندهم شفارهم ديجا زعما ديجا قاويين وتروحوا ديروه غادي يلصق لكم يعطيكم ان ايفي بات داريني كيما نقولوا. دونك نتوما كيما نتوما عينكم ميزانكم، انا نعطيكم دي سوبوزيسيون وانتوما دبروا ريسانكم. فوالا نروحوا دروك نفوتوا لو troisième ماسكارا ووتر بروف توجور من لا مارك نيميرو 7. هذه سي اون مارك الماند دايرين لاش امباكت ووتر بروف ماسكارا. فوالا عندكم الباكاجينغ شحال شباب، شوفوا شحال يلي مانيفيك. هذا انا جلي في لا كولور براون، دايرين براون بلاك يعني مارون مايل لو بلاك. لو مارون جينيرالمون نبغي نستعمله في الصيف ولا نستعمله كيما نكونش كاع دايره المكياج. علاش؟ باسكو يعطي ان ايفي تري ناتوريل. هذا شوفوا لا بروس تاعي كيفاش دايره. هذا يمد بوكو بلوس دو فوليوم على لا لونغور، يعني يقوي الشفر اكثر من اللي يطولهم. وبوغ ليفي ووتر بروف حاضر وحاضر بقوه. فوالا دونك نتوما عينكم ميزانكم. هذا بالنسبه للسعر يدير في زونفيرون تاع 80000. كاين اللي يبيعوه قل، كاين اللي يبيعوه 65 ولا، مي جينيرالمون سي في لي زالونتور تاع 80000. فوالا نتوما تلقوا عند الناس اللي دخلوا لي ماسكارا كابا. دروك غادي نروح لكم باقي لي 3 تاع لي ماسكارا نوريهم لكم، وهادو اللي هم باقيين 3 هما توب 3 تاع لي ماسكارا تاعي ولي ماسكارا اللي نبغيهم كاع. غادي نروح نبدا لكم بلو ماسكارا تاع لوريال هذا، مي مالوغوزمون ما غاديش نقدر نوري لكم لا بروس. فوالا هذا لوريال بارادايز فوليوم شراهم دايرين فوليوم هارمونيeux longueur prodigieuse application divine. هذا لو كان تجي تشوفوا بون فوالا هذا باكاجين تاع كيفاش داير. هذا لو كان تجي تشوفوا لا بروس تاعه هاي لهنا باينه سي لا ميم كيما لو ماسكارا better than sex تاع تو فيست. تجي هنا غليظه، هنا الي فين وهنا غليظه كيما راكم تشوفوا. سي لا كولور تاعه نوار و il est waterproof volume et longueur prodigieuse waterproof. Et c'est vrai, il est vraiment waterproof ويطلع très très bien الشفار. و ça reste parmi mes mascaras favoris. ننصحكم به. malheureusement ما قديش نحلل لكم باسكو كما كنتوا تشوفوا عندي دي ماسكارا واحد اخرين حلتهم، مانيش باغي نحل هذا ولا ينشف يخسر لي. نكمل اللي راهم عندي من بعد كنحل هذا جو لوتيليز. بالك تسمح لي الفرصه نوريها لكم في اون اوتر فيديو ان شاء الله. هذا ننصحكم به بزاف، واللي راهم جايين من موراه ثاني ننصحكم بهم اكثر من بزاف. دونك ريستي برونشي. نروح نوري لكم لافون ديرني ماسكارا واللي هو هاد المره من لا مارك كيكو ميلانو. سموه اكسترا سكالت ووتر بروف ماسكارا، يعني كي نقولوا اكسترا سكالت يعني يطلع تري تري بيان يسكولت تري تري بيان لي سيل. جلي ان كولور نوار. فوالا ها هو كيفاش يجي داير. هذا بالنسبه للسعر هذا ولوريال والله ما على باليش ديزي اشتي بالاورو، ما على باليش بالدينار شحال يديروا، مي جو سوي سور بلي هذا تاع لوريال تلقوه. هذا ما على باليش، مي كنت تحوسوا ولا توصلوا لي باج هذوك تاع لا فونت اون لين وكاع يوروه لكم. نروحوا دروك نوريكم لو باكاجينغ لداخل كيفاش داير. شوفوا شحال لي مانيفيك.
تحسب فريمون ان بيجو جاي هكا هنا، ولا اون ديغي لوي فيتون ولا فوالا. ماسكارا ريزيستون ا لو، هاي لا اكسترا شكولت ووتر بروف ماسكارا. وهاو كيفاش يجي داير. الوغ بالنسبه لا بروس تاع هاد لو ماسكارا جايه تقريبا غير كيما هادي شهواله. هذا il donne plus de volume على الاخر، يقوي الشفار encore plus، و il est encore plus waterproof، يعني نفاليديه فوا 16 كيما نقولوا. كذلك ما نقدش نوري لكم لا بروس كي دايره باسكو هذا مازال جديد ومانيش باغي نحله نضيعه باطل انكور اون فوا نقولها لكم. مي فات موا كونفيونس كي نقول لكم بلي مليح ويطلع غايه صافي فريمون مليح ويطلع غايه. ساشون كو انا ما عنديش لي سيل خفاف، صافا عندي شفار قاويين دايرين زعما، مي ماذا بيا كي ندير ان ماسكارا فريمون نبان دايره دي فوسيل. دونك اللي راني نعطيهم لكم فريمون اسيرو لكم لونغور اي فوليوم. فوالا هذا بالنسبه لو ماسكارا تاع كيكو. نروح نوري لكم لو ميور لو ميور المفضل والمخير كاع تاع لي ماسكارا ووتر بروف اللي سيتهم، واللي هو من لا مارك ميبلين. هذا لاش سنسيشنال، يعني هذه سيل سنساسيونيل ووتر بروف ماسكارا. فوالا هذا كيما نقولوا لغز تاني. هذا انا جي ديجا اسيي لو لاش enfin لو سيل سنساسيونيل تاع ميبلين اللي ماشي ووتر بروف، هذاك نورمال جاي كيما هكا الباكاجين شاور هنا فيه نوار. جلي اسيي شريته زوج خطرات باش نعطيه الفرصه، ما عجبنيش كاع هذاك، ما طلعليش كاع غايه شفاري، دونك ما كيما نقولوا ما عجبنيش. مي كي لقيت هذا وجلي اشتي انا قلت نعطيه اون شانس باسكو سي لا ميم بروس. صبروا نوريكم لا بروس تاعها كيفاش دايره. هاي لا جايه لي بيكو ان سيليكون، صبروا نوريكم كيما هكا، وجايه هنا دايره. هذا يطلع يدير الفوليوم ووتر بروف 1000%، يعني عومي به سيداتي دخلي البحر، غطسي بلونجي، عومي شيخه عومي واحد كيما نقولوا ما يطيح لكمش كاع لو ماسكارا. بصح فيه استوس، انا هذه افورس كو قعدت نشري هذا تحلبت لها. هذا لو ماسكارا كيما كنت تشوفوا شتو هذه الجهه هنا اللي مهوده هنايا. بون مش ما تابليكوش الماسكارا من هذه، كونترير دوروا لا بروس وابليكوها من هذه الجهه. هنا غادي لو ريزولتا تاع لو ماسكارا يكون احسن. دونك هذا الا راكم باغيين ان ماسكارا ووتر بروف يطلع يدير الفوليوم يطول تو سكو فو فولي، شروه عينيكم مغمضين. بالنسبه للسعر الوغ انا هذا شريته من عند وحده تجيب لي تروك كابا، باعته لي واحد الوقت 90,000 ولا حاجه هكا. مي من بعداك جلي غاشتي عاود شريته تالمو عجبني. شوفوا كيفاش زعما لا بروف بلي عجبني. جي اشتي لو ميم هذا جلي اشتي اون اورو، دونك ما نقدش نقول لكم السعر تاعه شحال. مهم سي اون فالور سور. لو ميبلين لاش سنسيشنال ولا سيل سنساسيونيل فوليوم لونغور اي ووتر بروف، عوموا وما تخافوش. فوالا سيتي كلش بالنسبه لي ماسكارا تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله لا سيليكسيون اللي جبتها لكم اليوم تكون عجبتكم وتكونوا فرحتوا بها وتكون فادتكم شويه. نبقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم بزاف بزاف، تهلاو في الناس اللي تبغوهم. الا ما كنتوش مشتركين في القناه اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد كل ما نحط فيديو. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. سلام.